ماذا يجب أن تفعل في حال قمت بصدم رأسك بعد العملية؟ في العادة بعد العملية ب10 إلى 12 ساعة، وبسبب تأثير المخدر فإن المريض قد يفقد الشعور في فروة الرأس. لذلك فإننا نقوم بتوصية مرضانا بتوخي الحذر أثناء صعود السيارة بعد الخروج من العملية، أي أنه عند ركوب السيارة يجب أن تحاول منع حصول أي تماس بين رأسك وسقف السيارة. فخلال زرع البصيلات أثناء العملية يتم وضعها ضمن أماكنها في القنوات فقط، ولا تكون ثابتة لأنها لم تنغرس في جلد فروة الرأس بعد، فهي تحتاج لمدة تتراوح بين 2 إلى 3 بعد العملية. من أجل ذلك لهذا فإن أول 5 أيام بعد العملية بغاية الأهمية، وإذا قمت بلمس رأسك ولو بشكل بسيط فإن الطعوم يمكن أن تزول بسهولة. وكما سبق أن ذكرت فإن مثل هذه الصدمات عادة ما تحدث عند ركوب السيارة بعد الخروج من العملية، ولكن إذا لم تؤدي إلى زوال البصيلات فهذا يعني أنه ليست هناك أي مشكلة. إن أي نوع من أنواع التماس أو الصدم لرأسك بعد العملية لا يعني بالضرورة أن طعومك تأذت، لكن ماذا يجب أن تفعل في حال مررت بهذه التجربة؟ تواصل مع طبيبك في الحال، وإذا ما لاحظت حصول نزف لا تفعل أي شيء لأنه سيخف ويتوقف من تلقاء نفسه، واحرص أن لا تحاول إزالة القشور الموجودة محل الزرع نهائيا، لأنك إذا فعلت ستقوم بإيذاء البصيلات. وإذا ما تأذت البصيلات بأي طريقة كانت فليس هناك ما يمكن فعله، ويمكن أن تكون عملية زراعة ثانية هي الحل الوحيد المتاح لإصلاح هذه المشكلة. ومن ناحية أخرى فيما يخص عملية زراعة الشعر فإن زراعة عدد كبير من البصيلات خلال جلسة واحدة ليس بالأمر العظيم، فإذا كنت قد خضعت لعملية زراعة شعر مكثفة أي تمت زراعة 6000 أو 6500 بصيلة في جلسة واحدة، فهذا يعني أن خسارتك في حال تعرضت لأي حادث يؤدي زوال البصيلات يصعب تعويضها، وذلك لأن المنطقة المانحة الخاصة بك ستكون خالية من الطعوم. لذلك وإذا كان بالإمكان فزراعة 4000 إلى 4500 بصيلة كحد أقصى هو الأكثر تفضيلاً، لأنك لا تعلم ماذا يخبئ لك المستقبل، فقد تتعرض لحادث وتحتاج لعملية زراعة شعر أخرى، لذا لا يجب أن تفرغ منطقتك المانحة من الطعوم. ولكننا ونؤكد مرة أخرى على أن حوادث صدم الرأس بعد العملية قد لا تؤدي بالضرورة لأذية البصيلات، ويمكن أن يبقى كل شيء على ما يرام بعدها. وإذا ما تلا الاصطدام نزيف تواصل مع الطبيب مباشرة، ولا تقم بالضغط على المكان بأي طريقة، بل اترك النزيف ليتوقف من تلقاء نفسه، وأعلم طبيبك بأسرع وقت ممكن. أما فيما يخص منطقة العملية فما عليك إلا الاعتناء بها ومراقبتها، والتزم بتعليمات الطبيب حول الاهتمام بشكل جيد لمنع تلقيها لأي عدوى.